السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في مطبخ السينو. ان تكونوا بخير وعلى خير وقت اللي يدخل لكم هذا الفيديو ولا فيديو من فيديوهاتي. اليوم باذن الله راح نشارك معكم وصفه المعقوده، وصفه بزاف سهله وناجحه مليون في المية. ما عليكم فقط تتبعوا معايا الفيديو للاخر وما تنسوش لايك والاشتراك اذا كنتي اول مره تشاهدي في القناه. راح نخليكم مع الفيديو طريقه التحضير ونقول لكم فرجه ممتعه. اذا على بركه الله الان راح نبدا في الوصفه. هنايا نحتاج 4 حبات تاع البطاطا. بالنسبه للبطاطا اللي انا استعملتها هي البطاطا الحمراء، وهذا السر من اسرار نجاح المعقوده انك تستعملي البطاطا الحمراء ماشي البيضاء. راح نقطعها على شكل مربعات ونديرها في الماء الطيب. هنايا ما نديرلهاش الملح. بعد هنايا ما تطيب يعني يبقى لها 10 دقائق باه تطيب مليح، نطفي عليها ونصفيها. هنايا بعد ما نصفيها نجيب الرحه تاع الحريره ولا الاله اللي راني نخدم بها انايا ونطحنها. هنايا لازم تطحنوها مليح، ما لازمش يقعدوا فيها هذوك التكتلات. علاه هنايا قلت لكم لازم تستعملوا الرحه اللي نطحنوا فيها الحريره. اذا هنايا بعد ما طحنت البطاطا مليح وهي عاده حاميه راح نضيف لها 2 حبات تاع الفرماج. هنايا تقدروا ما ديروش الفرماج وديروا التونه ولا اللحم تاع الدجاج ولا الزيتون، يعني هنايا يبقى لكم الاختيار. عندي هنايا شويه تاع الملح، عندي حب الكحله، عندي شويه تاع فلفل حمراء. حتى تشربت مليح راح هنايا نشكلها كويرات ولا كور ورايح نرمدها في الفرينه. بعد ما نرمدها في الفرينه راح نبسطها على يدي على شكل اقراص، وهنايا نركز على الحواف تاع الحبه ما خليهمش يعني مشقين هكذا باه ما ينحلولناش في المقله. كاع الكميه اللي كانت عندي هنا كما كنتوا تشوفوني درت غير نصها، يعني تقدروا تخبوها في الفريجيدير ما غادي يصرى لها والو. هنايا من جهه اخرى درت الزيت في المقله، وهنا كما راكم تشوفوا الزيت نديره على حساب الحبه تاع المعقوده، نخليه يحمى مليح. بعد ما يحمى نبدا نقلي فيها. هنا كما راكم تشوفوا راني مبعده بين الحبه واختها. هنايا وين تكونوا تقلوا فيها ما لازمش كامل تخربوا فيها حتى تشوفوها الطبقه التحتانيه يعني بدات تتحمر عاد تقلبوا. اذا هذه هي وصفتنا لنهار اليوم اللي كانت عباره على المعقوده، اللي نتمنى انكم تجربوها وتعتمدوها في شهر رمضان. اذا كان عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك، واذا كنتي اول مره تشاهدي في القناه ندعوك للاشتراك وتفعيل الجرس